رعى الله الأحبة حيث حلوا، لهم في القلب مرتحل وحل، خيول الشوق مسرجة إليهم، تبارت حيثما هلوا وحلوا. رعى الله الأحبة خير صحبي، كعطر الروض ريحان وفل، هم في الصبح أنفاس الضياء، وفي الظلمات أقمار تطل، إذا غابوا يضيق الصدر حزنا، وتبكي العين والقلب يمل. رعى الله الأحبة حيث حلوا، لهم في القلب مرتحل وحل، خيول الشوق